حلتيني وخليتي محلولة في الثلاجة حتى وليت كنخمر. الا ما سديتينيش مزيان نقدر نسمك انا والبكتيريا ديالي. قطعتي بيا اللحم ومن بعد الخضرة بلا ما تغسليني. دابا البكتيريا ديال اللحم سكنات فيا وغادي تنقلها لولادك. الشقاقي اللي فيا عامرين بكتيريا، الا ما غسلتينيش مزيان غادي نقلهم لكل ماكله كديري فوقي. قليتي بيا 5 مرات بلا ما تغسليني، راه وليت كنطلق مواد خطيرة وغادي نضر صحتك. الحيني وغسليني، صحتك اهم. كتمسحي بيا يديك والرخامه وكلشي، راه وليت عامر ميكروبات وغادي نعاديك معاك المسحة الا ما غسلتينيش. ما بدلتينيش مده طويلة، دابا وليت قنبلة بكتيريا كنفرقها في الطباصلك الا ما شفتينيش وبدلتيني. الا خليتي الماكلة برا وما دخلتيهاش عندي بسرعة راه غادي تخسر وتضر صحتكم. الا ما تغسلتش مزيان وخليتيني وسخة راه نقدر نفسد الزيت ونضر صحتكم بلا ما تحسوا. الا ما سخنتيش الماكلة مزيان البكتيريا تبقى فيها، خليه يطلع البخار باش تضمني السلامة. الشقوق اللي فيا كيجمعوا الوسخ والبكتيريا، الا ما بدلتينيش نقدر نضرب صحتكم مع الوقت.